القلب كيفاش من النهار فاش خلقيتي هو تيضرب بدون انقطاع، حتى شوية ال congé ما كاينش، حتى تيدير مول الامانة امانته وبانضباط. واش تعرف شحال تيضخ ديال الدم؟ خاص جميع الاعضاء ديالنا، جميع الخلايا، 37 الف مليار الخلايا، كل وحده خصها الاكسجين، كل وحده خصها le fer يوصل لها المواد ديالها في الحين، مرة في الدقيقه. بحال واحد traiteur تيدوز لك السينيه فيها التمر، تتهز التمرة في الوقت اللي تاكل التمرة خصك تلوح له العظم، في الوقت فاش تاخذ الاكسجين ذاك الخلية خصو يلوح له ال dioxyde de carbone، وتيدور على الذات كلها بالشرايين اللي غلاض واللي خخ حتى تيوصل ذاك الصغير les capillaires. الا قبضتي هاد الجعب كله عملتي واحد حدا واحد، 120 ألف كيلومتر ديال الطول تيدوز لهم الدم كل دقيقة، ليلا ونهارا بدون انقطاع، ناعس أو فايق، كل شيء خصو الحق ديالو في الدم. والمخ إلا مشى حتى بقى بلا دم ما يمكنلوش يبقى أكثر من بعض الثواني. الدم تيخرج تيمشي لجميع الأعضاء، تيعطيهم الأكسجين وتياخذ ال gaz carbonique ويصيفطوا الريه، الريه تتهزو تتلوح ذاك ال gaz carbonique وتمص الاكسجين، الدم تعاود ياخذه وعاود ترجع للقلب وعاود يضخ، وهذا الشيء بصفة مستمرة بدون انقطاع. هذا الشيء كله واش ما تيستحقش باش الانسان يوقف واحد الوقفة مع نفسه ويقول سبحان الله ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك.